لو انت لسه ما بداتش او مراكم جزء كبير في منهج او مراكم جزء صغير في منهج، الفيديو ده ليك. اعرفك كده جدول انك تعرف تخلص من كل التراكمات اللي عليك وتكون مواكب للجديد اللي انت بتاخده. وبالنسبه للناس اللي لسه ما بداتش، اعرفك برضو النظام. فلو انت بجد حاسس ان في اي مشكله في المنهج او متعسر في الموضوع، الفيديو ده ليك. عاوزك تثق في الفيديو وتسمعه للاخر. بس قبل ما نبدا الفيديو، ما تنساش تضغط لايك وشير الفيديو لاصحابك عشان يستفادوا. ولو انت ما اشتركتش، اشترك في القناه وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل الفيديوهات في وقتها. وعاوزك تضغط لايك بكل اريحيه، لان انا لاغي الاعلانات من الفيديو، يعني مفيش اي ذنوب في الموضوع، سواء انك تضيع وقتك او سواء انك هتاخد ذنوب انك بتتفرج على الاعلانات. فاتمنى تستفاد من الفيديو وتسمعه لاخر دقيقه، ووعد هتحل كل المشاكل اللي عندك وهتعرف تبدا وانت مرتاح نفسيا. عاوزين كده نجيب ورقه وقلم عشان هنكتب جدول وهننظم الدنيا كلها، واوعدك في نهايه الفيديو هتلاقي نفسك اصلا مرتاح وعارف تعمل ايه. اولا كده، بالنسبه للناس اللي بتكون مراكمه جزء كبير في المنهج او لسه ما بداتش، بتقول لنفسها هو انا مش عارف اوصل لكليه قمه، سواء طب او هندسه او ألسن، او اجيب مجموع فوق 90% او ارتب على الجمهوريه. لان الناس اللي بيوصلوا المجاميع ديت بيكونوا ملتزمين من اول السنه لاخر السنه، لو شهر 8 لحد دلوقتي. هبدا بنفسي الاول. انا كان عندي فترات تعثرات كبيره جدا جدا جدا، ولو حكيتها لك في فيديو مش هتكفي. اذا الموضوع طبيعي جدا انك تمر بفتره تعثرات كبيره. زائد عندي صديق اسمه مهاب، والله العظيم انا لا ازيد كلمه ولا انقص كلمه. هو معايا في كليه طب بشري. كان قرر ان هو ياجل السنه بسبب ظروف عائليه، مش عايز اذكرها يعني كده عشان هو بيسمع الفيديو. فقرر كده خلاص. بعدين كده على شهر 11 او نص 11 كده قال انا عايز اذاكر كده على الاقل عشان لما يكون عندي حصيله كبيره كده للسنه الجايه. وبدا، وكان مهم للصلاه قبل شهر 11 بصلاه، خلينا صراحه مع بعض يا مهاب. لكن بعدها التزم بطريقه اللي هو كان فجر ظهر عصر مغرب عشاء، بيحاول قدر الامكان يكونوا جماعه. والحمد لله انا اتصدمت من النتيجه، لان بس عارف الصدمه اللي هو فرحان وصل لمجموع عالي، دخل كليه طب بشري المنصوره، رتب على اداره معايا يعني. فالموضوع كله كان عباره عن التزام في الصلاه والتزام في المذاكره، دول هما الاثنين. لو انت التزمت في دول، الافكار السلبيه انك مش هتوصل، انك تعبان او انا مراكم فمش عارف اوصل، هتختفي. اذا اول شرط عشان نبدا الجدول بتاعنا دلوقتي، اكتبوا معايا: الالتزام في الصلاه والالتزام في المذاكره. تمام. نخش بقى على ستيب 2. انا هفترض دلوقتي ان في شخصين، شخص لسه هيبدا وشخص اللي هو مراكم جزء كبير في المنهج. بالنسبه للناس اللي لسه هتبدا، تعالى كده معايا هنتكلم كده. اول حاجه، صديقي العزيز، هتكتب كل المواد كلها باللي عندك كلها. تمام. سواء علم رياضه، سواء علمي، سواء علم ادبي، هتكتب كل المواد اللي عندك. وبعد ما تكتبها هتبدا بقى. بالنسبه لعلم علوم، انا عايز اقول لك حاجه. بالنسبه للفيزياء والكيمياء هنحط لها شرط بسيط. الفيزياء والكيمياء هتبدا لوحدك او هتبدا مع مدرس من اول المنهج، ومش هتركز في الجديد معاه. ليه؟ لان المادتين دول عباره عن ماده مبنيه شويه، فاحنا نبدا الماده بتاعتنا براحتنا لوحدنا. هنسمع الشرح ونذاكر، هنسمع الشرح ونذاكر. حد يقول لي دلوقتي سؤال: عبد الله، طب انا كده مش هلحق المدرس. هقول لك: المدرس بيقعد اسبوعين او اسبوع يحل على فصل معين. المدرس بيقعد اسبوع يديك امتحان، فبيديك وقت انك عشان تذاكره. المدرس بيديك فترات كبيره اجازه نص سنه، المدرس بيديك فترات اجازه فترات اجازه. انت الفترات ديت هتستغلها في المذاكره، زائد هتقلل الحل شويه على الفصول لحد ما تكون متابع مع مدرس، وبعدها تحل براحتك. ده بالنسبه بس للفيزياء والكيمياء. برضك في مواد علم الرياضه على ما اعتقد انت اكيد يعني لازم تكون مبنيه من الاول، يعني لازم تكون متابع من الاول، فانت برضك النقطه دي تضيفها هنا. وادبي على ما اعتقد، انا مش ملم قوي بادبي، بس خلي بالك برضك ان في ممكن يكون مواد عندكم بتعتمد على الفهم او على البناء، ابداها من الاول. تمام يا عبد الله. يعني المواد اللي بتكون معتمده على البناء اللي احنا نخليها نبداها براحتنا، وهنوصل كده كده للمدرس. اما بالنسبه لباقي المواد، تعال نفترض دلوقتي ان انا مشترك مع دكتور محمد ايمن او دكتور احمد الجاري، وانا ما ذاكرتش حاجه في الاحياء خالص. وحاليا الدكاتره دول بادئين مثلا في الفصل الثالث اللي هو فصل التكاثر، وانا مراكم الفصل الاول والثاني وما ذاكرتش خالص الاحياء، مش عارف اعمل ايه. بص، هتبدا الفصل الثالث مشترك معاه مثلا، ما فيش اي مشكله خالص، وبتذاكر معاه وبتحل معاه وكده. زائد هنضيف بقى حاجتين، انا عايزك تعمل خير اللي يناسبك اختاره. يا اما هاجي كل يوم اختار لي ساعه في اخر اليوم كده وهثبتها، يعني مثلا من الساعه 12 بالليل للساعه 1 هتكون ثابته، اللي انا هبدا اذاكر فيها التراكمات، او بمعنى صح الحاجات اللي فاتتني. او اللي انا هبدا كل يوم بذاكر الجديد، هاجي يوم الجمعه اخليه كله للقديم. بس الموضوع سهل خالص. انا دلوقتي خدت فصل التكاثر ذاكرته وذاكرت باقي المواد، وبعدين جيت على اخر الساعه دي قلت راح اخد جزء كده من الهرمونات، ثاني يوم جزء من الهرمونات، ثالث يوم جزء من الهرمونات. هتلاقي نفسك خلصت الهرمونات خلال اسبوع. تاني اسبوع خدت الدعامه، خلصت جزء من الدعامه، خلصت جزء من الحركه، خلال اسبوع تكون خلصته. هتلاقي الموضوع سهل، هتلاقي الموضوع ملموم شويه. والناس اللي مراكمه جزء كبير في المنهج، انا عايزك الجدول بتاع انك توازن ما بين الجديد والقديم زي ما انا قلت بالظبط، اللي هو انا هكون ملتزم في الجديد بالحرف الواحد، وخيارين: يا اما اخلي كل يوم ساعه، يا اما اخلي يوم الجمعه كله التراكمات. وهمشي بالمنوال ده خلال شهر. التراكمات اللي انت كنت قلقان منها وحاسس ان هي مضخمه لك الموضوع وقلقان، هتلاقيها اختفت كلها. الموضوع كله عباره عن ان انا ابني كل يوم طوبه، احط طوبه فوق طوبه. الساعه اللي انت بتذاكرها او نص ساعه اللي انت بتذاكرها فيها التراكمات، اللي انت بتقول لي ده انا هذاكر ربع درس،
وانا لسه لي 3 دروس، هتيجي بعدها بيومين 3 لنفسك خلصت الفصل كامل. تمام؟ اذا الموضوع كله بيعتمد على العزيمه. صديقي، هل انت عندك العزيمه؟ الاجابه بتاعتك هي اللي هتحدد انت هتعرف تخلص التراكمات اللي عليك وتلم الدنيا وتكون متابع مع الجديد ولا لا. الاجابه انت اللي بتحددها. بصوا بقى، الخص الموضوع كله ورقه وقلم كده وتعالى نكتب مع بعض الكلام اللي انا قلته بالظبط. بسم الله الرحمن الرحيم. انا جبت ورقه جديده وقلنا بدايه جديده. اول نشد كده خط كده او علامه: الالتزام في الصلاه والالتزام في المذاكره. لو الاثنين دول ما اتطبقوش انا مش هعرف ابدا اخد خطوه في حياتي لقدام او اعرف اوصل لكل اللي انا عاوزه. اذا انك وصولك كله بيعتمد على الشرط ده بس. هنيجي بعدها هنقسم. الناس اللي لسه ما بداتش هتخلي الفيزياء والكيمياء من الاول وتبدا بالجدول اللي قال لك عليه اللي هو كل يوم ساعه، او تخلي يوم الجمعه للتراكم. وبالنسبه للناس اللي مراكمه جزء في المنهج، جزء كبير في المنهج يعني، هتخلي نفس النظام اللي هو انا هكون متابع الجديد واخلي يا اما كل يوم ساعه يا اما يوم الجمعه للتراكمات. بعد شهر، تعال نفترض دلوقتي انا كنت مراكم في فصل دعامه وفصل حركه، كل يوم باخد ساعه او كل يوم جمعه باخده. هتذاكر في الاسبوع درسين، الاسبوع الثاني ذاكرت درس، الاسبوع اللي بعده ذاكرت درس، هتلاقي نفسك خلال اسبوعين 3 خلصت كل التراكمات اللي عليك. موضوع سهل. وبالنسبه للناس اللي لسه ما بداتش، هتلاقي فجاه المدرس او الدكتور اللي انت بتابعه هتلاقيه واخد فتره راحه او فتره بريك، ورشه مثلا لمراجعه كذا. انت استغل الموضوع انك تذاكر. تمام؟ وهتوصل باذن الله، والامثله كلها موجوده انه وصلت، بس بعد ما كانوا التزموا في صلاتهم والتزموا مع ربنا. شوف انت هتختار ايه بالظبط. فالسؤال بجد والله العظيم في نهايه الفيديو: هل انت عندك العزيمه انك هتوصل؟ الاجابه ليه. كده الفيديو انتهى. اتمنى اكون افدتك، او بجد يعني حسيت كده ان في تعرف تاخد خطوه لقدام. تمام؟ ما تنساش بقى اللايك وانك تشترك في القناه وتفعل زر الجرس وتشير الفيديو لاصحابك عشان يستفادوا. ولو كان في صاحبك محتاج الفيديو ده حاول تبعته له. ممكن يكون انك تبعت له الفيديو ده هو بجد ربنا يكرمك، يعني السبب البسيط دوت ربنا يكرمك ويوصلك اللي انت عاوزه. تمام؟ ما تنساش بقى تعمل لي فولو على الانستجرام، وبرضك عندك بيج الفيس. اتمنى تكون استفدت، وهو من عشان اصلي الفجر. يلا اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.